في البداية عليكم أن توقنوا أن لا أحد يعلم الغيب سوى الله سبحانه وتعالى، ولكن اليوم سنقوم بعرض بعضا من التنبؤات التي عرضت في المسلسل الشهير ذا سيمسون. ولكن الغريب أن هذا المسلسل تنبأ بأحداث أو توقع بأحداث مستحيل أي أحد يتوقعها، وهناك أيضا بعض الأشياء قد تنبأ بها وربما ستحدث في سنة 2022 أو في المستقبل القريب. ولكن أولا دعونا نأخذ بعضا من التنبؤات التي حدثت في الواقع والتي قد تنبأ بها المسلسل ذا سيمسون. فمثلا قد تنبأ مسلسل ذا سيمسون في انتشار الفيروس، حينما كانت هناك حلقة يفتح فيها أشخاصا لصندوق ويخرج من الصندوق فيروس ويصابون به، ولكن كانت الشحنة التي وصلت من اليابان وليست من الصين، لكنهم ربطوا الأحداث بالواقع وحدث الفيروس. وقد كانت الأعراض التي ظهرت في المسلسل مشابهة للفيروس الحقيقي. وأيضا قد تنبأ المسلسل بتولي رئاسة ترامب لأمريكا، التي كانت حلقة قد عرضت قبل 30 عاما عندما كان كلينتون رئيسا لأمريكا، وكان هذا قبل الهواتف الذكية والأزمة الاقتصادية وحتى قبل حرب العراق. وبالفعل في عام 2015 أعلن ترامب عن ترشيحه للرئاسة والفوز بها. وأيضا تنبأ مسلسل ذا سيمسون عن انفجار مرفأ بيروت، ففي إحدى حلقات المسلسل ظهر هومر وهو يشتري متفجرات من تاجر أسلحة، وعن طريق الخطأ تنفجر المتفجرات وهو يحاول إشعالها، وتنفجر المدينة بأكملها وتظهر سحابة كبيرة تشبه بشكل كبير انفجار المرفأ ببيروت. وقد لاحظ البعض أن بناية ظهرت في المشهد الكرتوني تشبه بناية أخرى صورت ضمن المشهد الذي ظهرت في الانفجار. وأيضا قد تنبأوا بإصابة نيمار وفوز ألمانيا في مسلسل ذا سيمسون، ففي شهر مارس لعام 2014 تنبأوا عن إصابة نيمار لاعب المنتخب البرازيلي وفوز ألمانيا بكأس العالم. وبعد بضعة أشهر حدثت هذه الواقعة بالفعل، فقد أصيب النجم البرازيلي بشكل غير متوقع في المباراة، وتفوقت ألمانيا على الأرجنتين لتفوز بكأس العالم لعام 2014. وأيضا قد تنبأ المسلسل ذا سيمسون بوفاة كوبي براينت لاعب كرة السلة المشهور، وقد تنبأ المسلسل بوفاة النجم بصحبة ابنته في عام 2017، وبالفعل توفي في عام 2020 بعد 3 سنوات من عرض المسلسل. كوبي براينت في المسلسل الكرتوني لم يمت، ولكن الصورة كانت واضحة جدا حينما سقطت الهليكوبتر. وهناك الكثير والكثير من التنبؤات التي تنبأ بها المسلسل وحدثت في الواقع، والآن لنتعرف على أبرز التنبؤات أو التخمينات التي أشير أنها ستحدث في السنة القادمة 2022. التنقل الآلي. لعل التنقل الآلي أو يعني السفر لمدة قصيرة جدا أو ربما ثوان من مكان إلى آخر، وهذا ما يطمح له العلماء لتحقيقه في عام 2022. لكن هذا ما تبين في إحدى حلقات مسلسل ذا سيمسون، والتي دخل فيها هومير في إحدى الآلات للانتقال الآلي، وقد خرج في آلة أخرى وفي مكان آخر، وقد دفع $2 فقط. وهذا ما أثار استغراب الكثير في وسط الشعب الأمريكي، لكون العلماء قد فكروا بتطبيق هذا المشروع عما قريب وتوفيره للبشرية. تكنولوجيا الهولوجرام. في حلقة من حلقات مسلسل ذا سيمسون ظهرت مجموعة من الأجهزة التي تدعم الهولوجرام، وحتى في نفس الحلقة قالوا أن تكنولوجيا الهولوجرام راح تكون تقريبا موجودة في كل مكان في المستقبل. واللي ما يعرف وش هي تقنية الهولوجرام، هي عبارة عن تقنية تكون صورة ثلاثية الأبعاد عن طريق أشعة الليزر. هذه التقنية تطورت في السنوات السابقة، وحتى أنها احتمال أن تنتشر بكثرة في العام القادم أو في المستقبل القريب.
جولة عائلة ذا سيمسون في المغرب. حتى المغرب لم يسلم من هذا المسلسل، حيث أشارت أحداث المسلسل أن عائلة سيمسون ذهبت إلى مدينة مراكش المغربية. والشيء الغريب الذي فسره البعض أنه سيحدث حدث غريب في المغرب مستقبلا، وكذلك الحديث الذي دار بين العرافة وسيمسون بخصوص شراء إبريق علاء الدين. ويبقى الحدث البارز والأهم في هذا المسلسل هي أثناء صعود سيمسون إلى الطائرة وتوقيفه من طرف الأمن من أجل التفتيش. وقد أثارت هذه الحلقة عدة تساؤلات وفرضيات بين متابعي هذا المسلسل. السفر عبر الزمن. في إحدى الحلقات عرض لأول مرة كيف اكتشف هومر آلة السفر عبر الزمن، بحيث قد سافر هومر عبر الزمن للاكتشاف، وكذلك رأى هومر من خلال سفره عبر الزمن بسيارات طائرة. والعجيب في الأمر أن هذه السيارات الطائرة هو مشروع سيظهر في السنة القادمة 2022، وهذا ما قاله العلماء. كما أن هذه الحلقة قد تم عرضها قبل فترة طويلة، من قول العلماء أنهم يعملون من أجل هذه السيارات الطائرة في آفاق سنة 2022 من أجل أن تكون متاحة للجميع. رحلات تجارية إلى الفضاء. في أحداث مسلسل ذا سيمسون قالوا إنه راح تكون في رحلات تجارية إلى الفضاء، بمعنى إنه أي شخص من عامة الناس يقدر يدفع رسوم تذكرة ويروح إلى الفضاء ويرجع، ومو لازم حتى إنه يكون رائد فضاء. وفي الحلقة شركة ناسا تختار شخص مدني من شان يركب مركبة فضائية، والشخص الفائز في هذه الفرصة هو شخصية هومر، وهومر فعلا طلع إلى الفضاء. وفي الحقيقة في شركات تشتغل على فكرة الرحلات التجارية إلى الفضاء، ومن ضمنهم هو إيلون ماسك، اللي قال إنه راح يقدر يوفر رحلات تجارية إلى الفضاء في بداية 2022، وسعر التذكرة راح يكون 55 مليون دولار. ومرة أخرى أقول لكم أنه لا يعلم الغيب سوى الله سبحانه وتعالى. وإلى هنا وصلنا إلى نهاية الفيديو. لو عجبك هذه السلسلة من الفيديوهات لا تنسى الضغط على زر اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لتصلكم جميع الإشعارات القادمة. كان معكم أخوكم أحمد العواضي، دمتم في أمان الله.